السلام عليكم إخواني والأخوات. قبل ما نبداو بغيت نعاود لكم واحد l'histoire اللي إن شاء الله غادي تاخذوا منها شي inspiration إن شاء الله تحمسكم. Okay، هادشي اللي كنعاود لكم انايا راه c'est une histoire اللي طرات لي انايا في التسعينات، ديك الساعة باقي صغير. كنا كنجمعوا في واحد البلاصة سميتها Sacré-Cœur في باري. بالنسبة لهذوك اللي ما كيعرفوهاش، واحد البلاصة romantique، واحد الكنيسة، une église، وكاين واحد الدروج وبنادم كيريح تما، كيجمع كلش كيدير، فهمتي؟ C'est une place très romantique. Les couples en général اللي كيمشيو لباري كيمشيو تما كيريحو بيناتهم، كنا كنجمعو تماك ديما وصافي. L'équivalent نقولو حنا بحال دابا دي جامع الملك اللي في الكازا، جامع حسن الثاني. بنادم كيكون على برا كيتمشى كلش كيدير. المهم في ذاك الوقت كان جات واحد l'américaine، جات عندي بقات كتهضر معايا، ومع الاسف الشديد انا مع l'anglais، فهمتي، واخا كنت كنقرا في المدرسة ما اجتهدتش، ما تعمقت فيها. و à ce moment même قلت في راسي هاد l'anglais هادي الا ما تعلمتهاش راه ما غندير والو. Non seulement انا شفت بان هذيك الميريكانيه متحمسة وكتهضر معايا، ما كنتش كان، فهمتي، كنت frustré اصاحبي، بغيت نسطا. وانا نقول في راسي tu sais quoi، خصك انت يتعلم l'anglais parce que هاد la langue c'est la langue du business. هادشي راه كنقول لكم dans les années 90. و مهم بالنسبة لهادشي اللي كنت كنفكر فيه، bien sûr après من بعد مشيت لندن عشت فيها، فهمتي، l'anglais ولات عندي بحال وليت كنحلم بها انايا كاع. انما دابا علاش كنهضر معكم على هادشي؟ انا كنعاود لكم une histoire personnelle باش نتوما واخا نتوما عارفين vous réalisez بان راه l'anglais راه c'est très important. Avant هنا في المغرب كانت غير الفرنسية اللي لاعبه، فهمتي، la langue française كانت عنده واحد الهيمنه. انما دابا l'anglais راه هي دابا هي اللي took over، هي اللي دابا مسيطرة على كل شيء. ولات la langue تاع ال marketing à un niveau tel que la langue du marketing راه ب l'anglais دابا، فهمتي، ب l'anglais صافي. شحال من الكلمات كنستعملوها دابا حتى في le business، شحال من كلمة دابا كنستعملوها c'est عبارات، فهمتي، انجليزية. كاين اللي خدام من المغرب دابا كيخدم مع شركات برانيه وراه في المغرب، ما عنده لا فيزا لا والو، ومريح هنا وكيخدم مع شركات على برا، فهمتي، وعايش هكاك بالمزيان، فهمتي. كاين اللي جاي من برا حتى هو لهنا دخل في حالته شي بلدان بحال المغرب كتكون المعيشة رخيصة، فهمتي، وكيخدم من دارو وداكشي ب l'anglais، فهمتي. هاد la langue هادي راه هي la langue du business. مهم حنا فهمنا بان خصنا دابا بالنسبة اللي ما كيهضروش l'anglais خصنا نتعلموها et on a aucune excuse. عوضا ما الواحد يقول او خصني نتعلم خصني ندير وهذيك، تعلم تعلم تعلم، on a aucune excuse. دابا الواحد يقدر يتعلم déjà pour commencer هاد ال tutorial هذا اللي كندير فيه دابا، فهمتي، تقدر تتعلم انت غير تصنت له تعلم l'anglais. بالنسبة لهادوك اللي نساو القواعد vous pouvez réviser، donc ما عندكم حتى شي excuse. مهم حنا بدينا بهذا الدرس، okay، بهذه النصيحة هذه باش تحمسوا، وخلينا دابا نبداو في الدرس ديالنا. Okay، have you ever، هادي question في ال present perfect. Okay، مهم قبل ما نبداو معكم Coach L from Coach L's English Academy CEEA على بركة الله. Donc on y va. Hello everyone. Okay، خلينا نشوفوا التعريف ديال present perfect. The present perfect tense is a verb form used to describe actions or events that happened in the past but have a connection to the present. It often emphasizes the result or consequence of the action. It is formed by combining the auxiliary verb have with the past participle of the main verb. Donc, the present perfect tense هو شكل من اشكال الافعال، okay، وكيتستخدم باش حنايا نوصفوا واحد الافعال او احداث وقعت في الماضي ولكن عندها اتصال بالحاضر. Okay، غالبا ما يركز على النتيجة او عاقبة الفعل. كيتكون هذا الزمان هذا من. تصريف have او has، okay، plus V3. V3 كما غنشوفوا، غادي نشرحوها دابا. V3 هي la troisième forme تاع les verbes، okay، tout simplement. خلينا نشوفوا التركيب، okay. The form to form the present perfect tense، we use the following structure: subject plus have or has plus past participle، okay. لتكوين زمن المضارع التام كنستخدموا الهيكل التالي: subject، فاعل، plus have or has، okay، plus past participle اللي هو V3. عندنا في les verbes كما كنعرفوا V1، par exemple go، V2 went، V3 gone. خلينا نشوفوا l'exemple: she has studied English for 5 years، okay. لقد درست اللغة الإنجليزية لمدة 5 سنوات، okay. كما قلنا، هو داكشي كيكون في الماضي وعنده اتصال بال présent، donc هي لقد درست اللغة الإنجليزية لمدة 5 سنوات، بدات في 2020، حنايا en 2025، et jusqu'à ce jour، حتى الآن هي مازال كتقرا الإنجليزية. هذا هو اتصال بالحاضر، بال présent. We have seen that movie before. هنا كنهضروا على تجربة في le passé، okay. لقد شاهدنا هذا الفيلم من قبل، okay. غير حاجه وحده، le temps il est pas spécifié، ما كاينش الوقت، غير محدد. I have been to China، انا مشيت la Chine. Dans des cas pareils كنستعملوا the present perfect، okay. خلينا نشوفوا شي كلمة الإشارة، okay. To identify the present perfect tense، watch out for these signal words، okay. Watch out for these signal words. Donc هاد signal words عندنا already، yet، just، recently، ever، never، so far، up to now. الا شفتوا هاد الكلمات هادي، غالبا ما كيدلوا على بان راه هذا present perfect ولا خصنا نستعملوه. خلينا دابا نشوفوا the sentences، الجمل. نبداو من الاولى: I have already finished my homework، راني كملت ال devoir ديالي، okay. They haven't finished their project yet، okay. لم ينتهوا من مشروعهم بعد، okay. She has just arrived at the airport، لقد وصلت إلى المطار، غير فهمتي، just، فهمتي، يلا وصلت المطار. We have recently moved to a new city، لقد انتقلنا مؤخرا إلى مدينة جديدة، okay. Recently، مؤخرا. Have you ever visited Paris؟ هل سبق لك زيارة باريس؟ ها، سبق لك، have you ever، لم، okay. I have never been skiing before، لم أمارس التزلج من قبل، before، okay. The team has won all their matches so far، لقد فاز الفريق بجميع مبارياته حتى الآن، so far، حتى الآن. The company has achieved significant growth up to now، حققت الشركة نموا كبيرا حتى الآن، up to now، حتى الآن. خلينا نشوفوا دابا uses، الاستخدامات، okay. The uses: we use the present perfect tense to talk about past actions that have no specific time reference but are relevant to the present. Okay، نستخدم زمن المضارع التام للحديث عن أفعال ماضية ليس لها مرجع زمني محدد ولكنها ذات صلة بالحاضر. هادشي راه هضرنا فيه. خلينا نشوفوا l'exemple: I have finished my work، okay. لقد أنهيت عملي، okay. هنا the action is completed but the exact time is not mentioned، okay. حنا الخدمة هنا كملناها ولكن الوقت غير محدد، okay، غير محدد. Cool. دابا غنهضروا على ملي كنستعملوا ال present perfect، ملي كنهضروا على les expériences ديالنا، على التجارب. We use the present perfect tense to talk about experiences or achievements in someone's life. Okay? كنستخدموا ال present perfect، okay، للحديث عن التجارب والإنجازات في حياة الشخص. خلينا نشوفوا l'exemple: I have visited Paris twice. Okay، لقد زرت باريس مرتين. هذه، okay، تجربة ماضية ولكن الوقت غير محدد. Aussi غادي نشوفوا دابا منين كنستعملوه عندما كتكون واحد الحاجه يلاه طرات غير مؤخرا، recently completed action. We use the present perfect tense to talk about actions that happened in the recent past, okay? كنستخدموا the present perfect للحديث عن افعال حدثت في الماضي القريب. We have the example: "He has just been to the dentist," okay? نقولوا يلا مشى عند ال dentiste, okay? عند طبيب الاسنان. Very recently، هذه طرات very recently, okay? Très récemment, okay? او خلينا نشوفوا دابا الملخص، summary. The present perfect tense describe past actions with a connection to the present, okay? ال present perfect il décrit، فهمتي، شي حاجه اللي طرات في ال passé ولكن ذات اتصال بالحاضر. كنكونو with have or has plus past participle, okay? It is used for completed actions, unspecified time, experiences and recently completed actions, okay? يستخدم للأفعال المتكملة، الأوقات غير المحددة، التجارب والأفعال المكتملة مؤخرا، يلا كملنا مؤخرا، okay? Signal words can help identify the present perfect, okay? يمكن لكلمات الإشارة أن تساعد في التعرف على زمن the present perfect, okay? خلينا نشوفوا what's next. تبارك الله عليكم، we finish this lesson, okay? كان معكم Coach L من Coach L's English Academy. الاخوان والاخوات، مهم احنا بدينا هاد la leçon بديك l'expérience ديالي. Pourquoi? باش انا نحمسكم ونعطيكم ال motivation باش تقراو، okay? مهم ما تنساوش ديروا like، شاركوا، كتبوا des commentaires، اقترحوا عليا شي دروس بغيتو تعلموها، وانا في اقرب وقت ممكن غادي نطلع لكم كل شيء في صفحات ال social media ديالي. كان معكم Coach L من Coach L's English Academy. Thank you very much. Take good care of yourself and see you next time. Bye bye.